كيك رمضاني بنكهات رمضان كيجي تيحمق. فكرة غزالة ولذيذة، طبقوها وغتعجبكم بزاف. المقادير غتلقاوهم تحت الفيديو، الطريقة اجي نشوفوها في الفيديو. البيض غادي نخفقو حتى كيطلع مزيان. غادي نزيد ليه القرفة وحبة حلاوة والنافع مطحونين والعسل اللي غادي يحليه، وغنخلط مزيان. من بعد غنزيد الزيت وغنزيد الحليب مع التمر ومقطع طريفات صغيرين داك التمر، وغنزيد الزنجلان، نزيدو حتى شوية ديال الماء الزهر، وغنزيد الطحين ديال القمح الكامل والخماره وشوية ديال اللوز مقلي، ونخلط مزيان. هاد الاضافة ديال الشوكولا اللي في الاخر بغيتو تزيدوها زيدوها، ما بغيتوهاش بلاش. وغادي نديروهم في moule ديال الفران. عندي هاد ال moule صغير يلاه فيه 15 سنتيمتر، قسمت الخليط لجوج، درتو فيه ودرت شوية des mini cakes. المهم دخلتهم الفران ثلث ساعة على درجه حرارة 180. دهنتو بالعسل ورشيتو بالكنافه محمرة وزينتو. وهاد الصغيورين غادي نزينهم باملو، وغادي ندير واحد شوية الكرانولا، غادي تلقاو الفيديو ديالها مع ال reels اللي فاتوا. وشوفوا على تهليكه كتحمق، تستاهل منكم احلى like. وقولوا لي كيفاش جاكم في التعاليق، وما تنسوش تسجلوا عندكم وتحتاجوه في رمضان. تبقاو على خير، عواشركم مبروكه.